مشتركاتي الغاليات، مرحبا بكم. مساء الورد عليكم، مساء الانوار، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كل وحده راهي تشوف في هذا الفيديو ان شاء الله نلقاك دائما بخير وبصحه جيدة. ما تنسوش البنات قبل ما تبداو الفيديو صلوا على النبي. كما راكم تشوفوا معايا اليوم شاركت معكم مشترياتي. شوفوا غادي ندير معكم واحد العصير تاع البرتقال. كما تعرفوا رانا في موسم البرتقال، بغيت نحضر معكم، نغتنم الفرصة ونحضر معكم واحد العصير بزاف بنين ويجي يعطيكم كمية كبيرة. كما راكم تشوفوا هنا شريت les épices تاع مغنيه. غادي نحضر معكم تاني واحد الدرسه بالشحم تاع اللحم تاع البقري. كما راكم تشوفوا معايا هاني حوالي الشحم هذا البنات غادي ندير منه واحد الدرسه. يعني هنايا كي غادي ديروا حريره ولا شوربة ولا اي مرقه، يعني ما راحش تحتاجوا انه ديروا الدجاج. يعني اللي ما يكونش عندها الدجاج تحضر هذه الدرسه وتخبيها في المجمد. Alors كي تخرجوا يعني دوك تشوفوا معايا الطريقة، يعني كي تسحقوا ديروها. هاي العجينة كما راكم تشوفوا البنات. وشريت شوية خضروات البنات، هاي لا كيما راكم تشوفوا، راكم تعرفوا القضيان. هي والله غير تشهيت البوراك، كنت والله غير نشري الديول وندير الديول البوراك، يعني ريحه رمضان جبتها نجري. كيما راكم تشوفوا هاي البنات. شريت هنايا الايزيس وشريت l'eau Javel، هذا الامير بزاف شباب هذا. شريت هنايا هاد ال fromage râpé، بغيت نوريه لكم تاع الاميرة، بزاف بنين هذا ويدوب، خاصة في البيتزات ولا كغاتان، ويدوب بزاف وشباب. هيا لا كيما راكم تشوفوا هنا جبت ال hachoir. عندي هنايا الشحم تاع اللحم تاع البقري، وعندي les épices، درت كركم، كروية، كمون، اسكنجبير، درت فلفل كحل، درت يعني هكا les épices اللي يكونوا عندكم. درت التابل تاع الحريره كيما راكم تشوفوا هنا في ال mini hachoir، هاني نطحن فيه. شوفوا ولا على شكل درسه، هاي لا طحنته كامل بهذوك les épices وكاع. درت هنايا 3 مغارف تاع الزيت وندير شوية تاع الماء ونعاود نخلط هكا باش يتجانسوا لنا المقادير ونقدروا نديروا درسه هكا متجانسة كما راكم تشوفوا. هنايا عندي هاد les sachets اللي ندخلهم في المجمد، غادي ندير هذيك الدرسه تاعنا. هاي لا طريقه سهلة وموضحه. شوفوا البنات هاي لا غادي نحلها هكا كما راكم تلاحظوا ونقطعها مربعات صغيرة. Alors كي تبغوا طيبوا كاش حريره ولا شوربة غادي تقلعوا طرف وديروه في الحريره تاعكم، تجي واحد البنه البنات. يعني الدرسه هذه تجي بزاف بنينه، اعتمدوها حتى في رمضان ان شاء الله، ديروها وطيبوا بها راح تجي بزاف بنينه. يعني هذاك الشحم راح يطلق واحد البنه في الحريره تاعكم ولا في الشوربة بزاف بزاف بنينه. هيا لا غادي ندخلها للمجمد، راني قطعتها مربعات كما راكم تلاحظوا. وهنايا جيت باش نحضر معاكم قلت لكم عصير البرتقال المركز، يجي بزاف بنين ويعني راح تستغناو على العصير تاع برا parce que هكا تشربوا حاجة نقية. شوفوا كما راكم تشوفوا راني نقطع في التشينه هنايا. هاي لا ماذا بكم قلعوا لها هذاك البياض اللي يجي من الفوق باش ما تعطيكمش المرورية. هاي لا هاد الوصفة بزاف سهلة وهكا تعطينا كمية كبيرة. كما راكم تشوفوا راني نقطع فيها des morceaux صغار. وهنايا جبت ليطره تاع الماء، هنايا درت غير نص لتر، ومن بعد يعني كي نميكسيها راح نزيد النص لتر الاخرى. هيا لا ميكسيتها كاع مليح مليح وصفيتها. ما تنساوش البنات تصفوها مليح مليح. درت هنايا 3 مغارف تاع السكر. هنايا البنات انا من بعد زدت السكر، يعني درت واحد نص كاس ولا كاس. درت هنايا واحد ياغورت تاع البنان، هنايا الذوق. اختياري، الياغورت ديروا زعما الذوق اللي تحبوه نتوما. واني نعاود نميكسي فيها، راح نصفيها زوج مرات كيما راكم تشوفوا، يعني راح يجي بزاف بنين. كي تبغوا تزيدوا له الماء زيدوا له. هنايا درته في les sachets باش ندسه في المجمد. alors كي نبغي ندير العصير البرتقال راح نجبد وحده ونزيد لها حوالي كاس تاع الماء هكا، ويولي لنا عصير بزاف بنين يعني بكميات كبيرة. هيا لا كيما راكم تشوفوا راني فرغتها هنايا في الزيت باش نوري لكم كيفاش جا بزاف، يعني بنين بنين بالبزاف البنات، ويعني حاجة نقية هكا نشربوها في الدار خير من اللي تشروه من برا. هيا لا كيما راكم تشوفوا، هيا لا راني قدمته بارد البنات، يجي بزاف بنين والله. غير تسيو هاد الوصفة سهلة. وهذاك le zeste تاع البرتقال اللي بقالي، وهكذا le zeste هذا تبغوا ديروا كاش كاطو ولا كاش بسبوسه البنات راح تلقاوه خير من اللي تقيسوه. نتمنى ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يكون عجبكم. ما تنساوش غير تخلوا like وتخلوا commentaire شباب كيما نتوما، وتهلاو في روحكم في فيديو قادم ان شاء الله.